استاذ احمد تقول ايه في عيد الام يا صاحبي؟ الله يرحم امي ويبارك في الامهات اللي عايشه، وكل سنه وانتم طيبين. الام الكبيره مصر، وبهني كل واحد عنده ام في اليوم ده بالذات، ودي طبعا فضلها على الجميع، والجنة تحت أقدام الأمهات. رفعت وكيل شؤون العاملين بمدرسة أبو حمص الصناعية، تقول إيه في عيد الأم؟ نقول لها كل سنة وأنت طيبة يا ماما، يا أغلى وأحلى أم في الدنيا. كل سنة وأنت طيب. كل سنة وأنت طيب. كلمة في عيد الأم. كل سنة وأنت طيب. إبراهيم. صباح الفل يا أستاذ طارق، نهارك زي العسل. كلمة في عيد الأم. نعم. كلمة في عيد الأم. كل سنة وأنت طيب، وكل أم هي بخير وسلامة، ربنا يعطيهم عليهم بخير. الأمهات دي كل شيء في الدنيا، ربنا يبارك لنا في أمهاتنا جميعا يا رب. كل سنة كل سنة وأنت طيب. كلمة لعيد الأم. الأم اللي أنا عندي أم ديت يعني حاجة ما لهاش مثيل خالص. تقول لها إيه؟ بقول لها كل سنة وأنت طيبة، وكل سنة أمهات المسلمين كلك طيبين، وعدها علينا وعلى الأمة الإسلامية بخير يا رب كده، وبنستغل هذا الحدث وندعي لبلدنا أن يأمن البلد ونعدي من الفترة اللي احنا فيها ديت بخير كده إن شاء الله. شحات. هلا باشا. صباح الفل. هذه كلمة في عيد الأم. كل سنة ومصر طيبة. مش هو الأم؟ ما هو أبو بيقولوا أنتم الناس بحق. طب هتقول لها إيه؟ نعم. هتقول لها إيه؟ كلها كل سنة طيبة مصر، إن شاء الله بالأمان وإلى التقدم والرقي، وكان الله في كيد نحر أعدائك، ووفق الله كل المصريين بما فيه الخير لرفعة الأمة، وكل سنة وكل أم مصرية بخير وطيبة إن شاء الله. كل سنة طيب. سلام ورحمة الله وبركاته. كل سنة طيب لجميع الأمهات. كل سنة وحضرتك طيب. إبراهيم. كل سنة هم طيبين، أي أم طيبة. كل سنة طيب. طيبة. كلمة في عيد الأم. والله كل سنة طيبة، وربنا يطولنا في عمرك يا رب، ودعواتك الطيبة لنا دايما كده يا رب، وكل أم في مصر طيبة. كل سنة طيب. زوليد. كلمة عن عيد الأم. كل سنة طيبة. السلام عليكم. إبراهيم عزيز. كلمة في عيد الأم. الأم هي كل حياتي، أمي أم حياتي كلها، أمي كل حياتي. مش تقول لها إيه بقى؟ والله الله يرحمك يا أمي. أنا مش يتيم يا أما لأني أما عايشة أنا مش يتيم يا مع إني صح. ازيك يا باشا؟ كلمة لعيد الأم يا صاحبي. أنا بقول إن الأم دي فرصة، اللي عنده أم عنده فرصة إن هو يخش بيها الجنة، ونستغل هذه الفرصة وأقول لكل أم كل سنة وأنت طيبة، والأم الكبيرة هي مصر، بقول لها كل سنة وأنت طيبة،
الحمد لله اتعافيتي من الوعكة السابقة، وإن شاء الله بكرة وغدا أفضل من أمس، ونسأل الله إن هو يحفظ مصر ويذل أعدائها في الداخل والخارج. فبقول للمصريين كلهم والأمهات المصريين كل سنة وهم طيبين، وربنا يحفظ مصر إن شاء الله. كل سنة وانت طيب. أستاذ أحمد، تقول إيه كلمة في عيد الأم؟ كل سنة وكل أمهات مصر طيبة. أقول لوالدتي كل سنة وانت طيبة، وكل الأمهات وكل أمهات المسلمين كل سنة وانتم طيبين. أستاذ رجب، السلام عليكم. كلمة في عيد الأم. والله أنا كنت أتمنى أم تكون موجودة. كل سنة ومصر كلها طيبة وتبقى أحسن من الأول. السلام عليكم. تقول إيه في عيد الأم؟ كل أم كل سنة وانت طيبة بس بصحة جيدة وتقعد على كل سنة بخير إن شاء الله. كل سنة وانت طيب. أستاذ أحمد، كلمة في عيد الأم. الأم دي مدرسة، أعداد تجيل كامل. الأم تحت قدامها الجنة. من غير الأم مفيش حاجة، مفيش يعني السعادة كلها في رضا الأم. أمنا ديت هي أهم حاجة عندنا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بنتهز فرصة المناسبة السعيدة بعيد الأم، ودي أغلى مناسبة علينا كلنا. وطبعا الأم طبعا مدرسة ما بتعوضش. وبالمناسبة كمان احنا في المدارس بنشجع ونرحب بالأمهات المثاليات اللي طبعا قاموا بتربية أولادهم تربية سليمة. كلمة في عيد الأم. كل سنة وانت طيبة يا أم. أبو عمر، كلمة في عيد الأم. أقول يا رب ما حد يحرم حد من أمه، وكل سنة وكل أم طيبة. كلمة في عيد الأم. يعني مفيش أحلى حاجة في الدنيا بحالها أم كل واحد، وأمي أنا أمي بالذات أحلى حاجة في الدنيا بحالها. تقول لها إيه؟ أقول لها بحب الجو يا رب يطول عمرك. أستاذ صلاح، كلمة في عيد الأم. الأم ديت شيء جميل. قاعد على إيه يا راجل؟ قاعد الأم الجنة طبعا. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول إيه؟ الجنة تحت أقدام الأمهات. فالأم دي شيء كبير، وإحنا طبعا ما نقدروش نوفوا ولا نقدر نتكلم عن الست ديت، لأن هي كل شيء. هي يعني كل حاجة بالنسبة للبنات. طبعا الإخلاص، الطيبة، طبعا كل حاجة هي كل حاجة بالنسبة لنا والله، وربنا يخليها لنا. محمد، كلمة في عيد الأم. ربنا يطول عمرك كده ويبارك لك خلفتك كده ويكرمك بزيارة النبي.
بمناسبة عيد الأم، كل سنة وكل أم وكل زوجة وكل أخت بخير وهنا وسعادة يا رب. وكل سنة ومصر بخير، وإن شاء الله في السنة الجاية مصر تكون أحسن وأحسن وأحسن. وكل سنة وكل أم هنا في بلد أبو حمص بخير وبصحة وسعادة يا رب. وكل سنة وانت طيبة يا أم. شكرا.